جعان. احنا بنلعب اللعبة اللي احنا كنا بنلعبها المرة اللي فاتت. انا هنخش الجيم. ايه ده؟ ايه الشخصية دي؟ وي ايه ده؟ طبلة. تصوير. بقول لكم ايه؟ لا مين عاوز طبق فواكه يا جدعان؟ عاوز طبق فواكه هتبقى التعليم. عندكم البتاع التفاح والموز والبرتقال. التفاح مين بقى؟ ممكن نفتح تلاجة. ميكروفون بتاع مش عارف ايه. كاش واو مبلغ كبير. مبلغ ايه؟ مبلغ كبير. يطير او اذكر ايه المكان ده؟ ده منحوز ده. هو ده اللي انا عاوزه. اي ايه ده؟ عندنا كود. انت فين الراجل عشان ادفع له الفلوس؟ ايه ده؟ ايه الهبل ده؟ طب والله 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 طب كده بقى. وي والله ده يبي الله يرحمه. يا لهوي شرطة يا لهوي. هو نزل في الأرض ليه؟ اوعى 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 يخرب عليكم. انا عملت كده ليه؟ في حاجة غريبة يا جدعان. ايه ده؟ تخلصي ودير واحنا ما دخلناش السجن ليه يا جدعان؟ ماشي. ايه ده؟ اخد مني 5 كيش بس. يلا يا كمعلم. هلو كلاير. ودي ايه ده؟ ازاي؟ كان عنده كان تعبان بس فديت له قرصة ودن كده. فديت له قرصة ودن عشان شرطة.
ايه ده؟ ازاي بيزوروا العربية؟ ايه ده والله جاي، والله حلف مس، والله فين ما يسيبوني. وعمي يخرب بيتك، ايه ده العربية شلت عربية. عشان كده شوف ياس هتفعني كوبس يا بكوبس. اوه اطلع الدرجة شوي شوي، يلا اطلع اطلع اطلع. ايوه ده افتكرت الكوبتر ممكن الله عرب صعب الكبير مش راشد. يا لهوي هو في ايه؟ انت تضرب مكان فضائي. ايه ده انا اعلم عليه ياخد حوالي لي مسافه كام؟ نشوف كده انا فين. فين فين قسم الشرطه ده اللي انا روحته. الزومبي هنحارب زومبيات ولا ايه؟ كرة بولينج ماشي. وانا فين؟ يلا اوه شايفين المسافة بينه وبين البتاع. اطلعوا يا جدعان، لو لقيت اي حاجه مش هاخور فيها عشان كده هيطلع لي زومبيات عشان شايف علامه زومبي. يلا اوه ده انا وصلت جماعه شايفين؟ ده مكان بجد. ايه ده؟ ايه ده؟ اختبارات وحركات واكشن. ايه ده؟
الحاجات دي كمان. حاجة زرع جراوي تعلم يراوي بس موجودين. هو تقول لي الحمد لله رجعت تاني والله ضيعوني الفلوق. اعمل فيكم ايه بس اعمل اقول لكم ايه اقول لكم ايه بس الله يسامحكم. ايه ده بيعملوا ايه ده؟ يود بارك يعني مش فاهم. انسي جو شوفوا ولا ده يود فلوس يخرب عالم انا موعدني اجري اجري الجري بتاع ايه ده درسوها الله. اوه في مكان اسلحة. اوه ايه ده فضائي ولا زومبي ده؟ 150 حلو. والله ايه ده ممكن نتفرج على فيديو. والله ببلاش